شهدت العصور الوسطى قوانين مهمة لبطاركة وعلماء الكنيسة القبطية في العصر العربي. هنتكلم عن شرح موجز لهذه القوانين. القوانين الخمسة هي كامل القوانين للأنبا ميخائيل مطران دمياط. عنوانها كامل القوانين، اللي هو النمو كانون بتاع أنبا ميخائيل مطران دمياط. تم تأليفه بعد سنة 1188 ميلادية، وده أنا نشرته بمعونة المسيح سنة 2016 بعد 3 سنين من تحقيق النص. وللأنبا ميخائيل 6 مؤلفات، نشرت 3 منها عند نشر هذا النمو كانون. هي كتاب عادات الأقباط، ورسالة إلى مرقس ابن القنبر، ومقالة في الاعتراف. وبيتبقى 3 مقالات أو 3 مؤلفات للأنبا ميخائيل. واحدة اسمها مقال عن البغية لمن طلب لنفسه الخلاص والنجاة يوم القصاص، وله رسالة إلى أحد علماء المسلمين، وله كتاب البرهان. المجموعة السادسة من القوانين المجموع الصفوي للصفي ابن العسال. المجموعة السابعة من القوانين هي قوانين البابا كيرلس الثالث ابن لقلق. البابا كيرلس الثالث ابن لقلق رسم بطريركا بعد سعي متواصل منه طيلة 20 سنة لينال هذه الرتبة الكنسية، وقد تحقق له ذلك بعد أن دفع مبلغ 3000 دينار ذهب، دفعها للملك العادل أحمد بن عثمان الذي تولى الحكم سنة 1199 ميلادية. ولقد أعيت الأساقفة الحيلة مع البطريرك في إصلاح شؤون الكرازة المرقسية دون جدوى، فحضر إلى القاهرة 14 أسقفاً أغلبهم من الوجه البحري، واجتمعوا البطريرك في كنيسة العذراء بحارة زويلة سنة 1238 ميلادية، ووضعوا قرارات وقعوا عليها وحرموا من يحيد عنها، ودعيت باسم قوانين كيرلس ابن لقلق. ومن هنا تبرز أهميتها، لأنها من وضع أسقفة الكنيسة القبطية في ذلك الوقت. في عهد هذا البطريرك أخضعت جميع الأديرة لإدارة البطريركية، بعد أن كان الأساقفة هم المسؤولين عن الأديرة التي تقع في نطاق إبرشيتهم. فأصبح البطريرك هو رئيس جميع الأديرة، وهذا النظام قائم حتى اليوم. قوانين البابا كيرلس بن لقلق موجودة في مجموعات. في مجموعة اسمها مجموعة 12 فصلاً القانونية، دي تختص باختيار الأساقفة ورسامتهم وتحديد اختصاصات الأساقفة ورسامة الكهنة، والامتناع عن قبول الأموال مقابل الرسامات
الكهنوتية، لأن كانت السيمونية منتشرة جدا في الكنيسة في هذا الوقت. يعني الرسامات كانت بتتم بالرشوة، إلى جانب أنها عالجت كتير من الأمور زي سر الزيجة والمواريث والصوم وحدود الحرم الكنسي وعدم تحليل المحرمات وأحكام أخرى تختص بالرهبان إلى آخره. دي اسمها مجموعة ال 12 فصلا القانونية. في مجموعة ثانية اسمها مختصر القوانين، وهو ده اللي عمله الصفي ابن العسال في زمن البابا كيرلس الثالث. هذا المختصر بيتقسم إلى 5 أبواب بتحوي 19 فصلا، تتكلم عن المعمودية والزواج والوصاية والمواريث والتركات والكهنوت. في مجموعة تانية اسمها قوانين مجمع القلعة، قلعة محمد علي في مصر، ودي صدرت في سبتمبر سنة 1240 ميلادية. القوانين دي بتحدد اختصاصات البطريرك واختصاصات الأساقفة ورسامة الكهنة وما يخص الرهبان العائشين خارج أديرتهم والأوقاف والصدقات. وفي قوانين تختص بتوزيع الخدمة الليتورجية في الأعياد على الكهنة وتوزيع القراءات على الشمامسة وما شابه ذلك. يعني بيبين الأمر ده إيه؟ إن كان في صراع على الخدمة وعلى القراءات الكنسية، فهتحط لهم نظام مين اللي يصلي إيه ومين اللي يقرأ أنهي قراءة بقوانين. آخر حاجة كان حاجة اسمها 10 مسائل لأنبا خريستوزولوس مطران دمياط، اتبعتت للبابا كيرلس ابن لقلق جاوب عليها، بتدور حول حلف اليمين في المحاكم الكنسية وأمور تختص بتدبير الأسقف في المحاكمات الكنسية، ما يختص بالكهنة والشمامسة المهملين.